الاسبوع الجاي. ما يقفلش انا عايزه. طب ثانيه واحده. في ايه يا حبيبي؟ هو انت ما عندكش ذوق؟ مش شايفني قاعده بكلم ماما؟ هو انت يا بنتي مش هتتغيري ابدا، مفيش فايده فيكي. هتغير في ايه ان شاء الله؟ هو انا كل ما اجي من الشغل الاقي البنت واقفه في المطبخ لا بتغسل المواعين لا واقفه على الغساله عماله تغسل. ما هي بتتعلم وبتاكل وبتشرب وبتعمل كل حاجه حلوه، المفروض بقى ان هي تخدمني شويه. تخدمك ايه يا ما انت بتعامليها معامله الخدامات؟ هو ده اتفقنا يوم ما اتجوزتك تعاملي البنت كده؟ بقول لك ايه، ما تزعقش يا مثلا، تاخد بنتك دي الفطور من هنا. فعلا انت معاكي حق، انا هاخد بنتي ونعيش بعيد عنك. يبقى احسن. انت طالب.